اكتر حاجه مزعجه عندنا هي اكتر حاجه بتميزنا عن غيرها. حضرتك تدخل تسال على نوع العسل اللي بتحبه من عندنا تلاقيه مش موجود. تسالنا طب هيتوفر امتى، نقول لحضرتك قدامنا شهور. العسل منتج موسمي، بمعنى ان كل نوع عسل له موسم سنوي بيتم قطفه فيه. زي مثلا عسل الموالح والشمر بيتم انتاجهم وقطفهم في شهر 4، والبرسيم في شهر 6، والسدر في شهر 10 من كل سنة، وهكذا. عشان نشتغل في كل أنواع العسل صح بما يرضي الله، عسل بجد، مستحيل كلهم يتوفروا طول السنة بلا انقطاع. كتير من الشركات والتجار والنحالين اللي بيبيعوا عسل للجمهور بيعتمدوا على موردين ياخدوا منهم عسل ويعبوا لما عسلهم يخلص او لما انتاجهم يخلص. المشكله ان العسل ده بيكون مش معروف اصله ولا مصدره، ومتوفر طول السنه وبكميات لا تنقطع، بحار من العسل، وده اسمه عسل تجاري، ومش بيكون عسل طبيعي رحيق صافي، وده اللي مغرق السوق في كل شارع وحاره. احنا في ابو حراء ملناش في القصه دي، احنا مش بنبيع غير انتاجنا فقط، اللي عارفين اصله وفصله وتاريخه من اول يوم انتقلت فيه الخلايا للمرعى لاخر يوم العسل اتعبى في العمر خلص. يبقى مفيش تاني غير في الموسم اللي بعد. ابو حراء محطتك الاخيره في رحلتك الطويله للبحث عن العسل الحقيقي.